2002 منذ أن بدأت الاحتلال في موضوع بناء الجدار بمسافة 3 أضعاف من المسافة الفاصلة ما بين الأراضي المحتلة عام 67 والأراضي المحتلة عام 48. هذا يؤكد أن الجدار ليس هو عملية فصل ما بين المناطق الجغرافية بقدر ما أنه عملية ضم ومصادرة واستيلاء على مقدرات الشعب الفلسطيني، جزء منها الأراضي والمياه وحتى الأشجار، وخاصة الأشجار المثمرة التي تشكل مصدر قوة وحياة للإنسان الفلسطيني. وكانت فتوى لاهاي هي بمثابة إثبات دولي من أهم الخبراء الدوليين، وتعتبر ملزمة للجمعية العامة باعتبار أن الجدار عملية فصل وتطهير عرقي وتمييز عنصري ما بين الفلسطينيين، وهي عملية تقسيم للمناطق الفلسطينية إلى كنتونات ومعازل وسرقة الأراضي ومحاربة الفلسطينيين في أهم قوة يمتلكها الإنسان الفلسطيني من المياه والزراعة والأراضي. نعلين مساحة أراضيها 57,000 دنم، تم مصادرة 50,000 دنم من أراضيها. هناك تدمير للبنية التحتية للقرية، كثير من الناس اللي تم تهجيرهم من هاي الأرض واضطروا يهاجروا عشان لقمة العيش، لأنه كانوا بالأساس اعتمادهم على الزراعة. لما تم مصادرة كل الأراضي تبعتهم هاي تضرر كثير من المزارعين، أكثر من 200 مزارع. نعلين تعاني من هذا الجدار كسائر البلدات الفلسطينية. كانت مساحة أراضي نعلين التاريخية بمساحة 58,000 دنم، 40,000 دنم منها احتلت في العام 48. الجدار قضم ما يقارب 3,000 دنم من أراضيها. أما المساحة الحالية لأراضي نعلين فاقتصرت على 8,000 دنم. إحنا أصحاب الأرض ممنوع نبني فيها، لأنه بدك تروح تجيب تسريح من عند الحاكم العسكري وبيتقيل وما بيتقيل وبعطوكش تسريح. أما المستوطنين اللي أجوا من روسيا ومن أوكرانيا ومن مش عارف من وين بيبنوا بيستوطنوا بكيفين ومبسوطين. يعتقد البعض أن الجدار هو فقط ضم أراضي. هناك بيوت وعائلات مثلا في منطقة القدس، هناك عائلات في منطقة السواحل الغربية وعائلات في منطقة السواحل الغربية، إخوة ينفصلوا عن بعضهم البعض، عائلات أسرة انفصلت عن بعضها. في منطقة النزهة بيت انقسم إلى قسمين. يا عمنا إحنا أرض بدنا نعيش فيها، يا ربك عايشين فيها جدودنا أبونا وسيدنا وحنا بكن، بدنا نضل فيها في الأرض. ما طلعش بدهم يشتروها مشتغل، ضموها منطقة عسكرية، ضموها كان منطقة عسكرية. من وقت 3-4 سنين لا بنمر على زيتون ولا بنمر على زيت على شغلة ولا عملة، فيها موجود من جميع أثمار الشجر أرضنا. نحن نعتبر أن الواقع الاقتصادي خلف بطالة جديدة للمزارعين والعمال الفلسطينيين الذين كانوا يعتمدوا على الزراعة في فلسطين. جوات الجدار هذا 100 دنم زيتون وشجر وخوخ وفي تفاح وفي لوز وفي كل شيء، كنا نزرعها قمح وشعير وحمص كل شيء، يعني ما كناش نحتاج شيء من السوق أبدا قبل ما أجى الجدار. بعدين في 2008 أجى الجدار وسكر علينا، بطلنا نقدر لا نروح ولا نيجي. كنا نبيع زيت، اليوم صرنا نشتري زيت. كل معاناة احنا بنعاني منها، انه ارضنا راحت، ملناش ولا ارض غيرها في كل فلسطين. هاي هي ارضنا، يعني هاي ارض عن جدي عن جدي تقريبا. اللي لابوي 100 دنم ولعمامي كل واحد حوالي 700 دنم تقريبا راح إلنا. احنا دار السيد احمد 700 دنم تقريبا راح إلنا جوات الجدار، وكنا الحمد عايشين بألف خير ونعمة وما نعوزش ولا حدا ولا نعوز اي شيء. عندنا صبر وتين وعنب كل شيء كان فيها. عشت فيها 70 سنة وأبوي عايش بطلع 100 سنة وسيدي عايش بطلع 120 سنة فيها. والله بكده نزرع الزرعات ونحصدهن وندرسهن ونوكل ونشرب منها الأرض. من يوم ما رحنا يعني مقطوعين في الدار، لا شغلة ولا عنا الحمد لله، والله زي ما شايفين يعني. ولدين اعتقلوهم وبهدلوهم، وولد اللي تصاوب قبل اسبوعين في الجدار. يعني كنا نيجي ليش بدنا نروح على ارضنا. هذا الشباب راح من العليم على الجدار.
5 شباب اللي يشوفوا الدور ده الجدار يطخوه. صاوبوا مصاوب بيجي 20 صابوا، اللي فراسه، اللي راحت عينه، اللي راحت هجره. الجدار هذا خراب بيتنا العاده. ليل نهار فرد بهالجبات دياله. ممنوع. تقريبا 7 8 سنين 7 سنين تقريبا ما دخلت الارض ابدا.